أصدقائي طلبة الصف الأول الثانوي، أهلا بكم معنا في حلقة من حلقات مراجعة الكيمياء، وكل عام وأنتم بخير. أصدقائي الأعزاء، أرجو أن احنا في حلقات المراجعة نكون متيقظين قوي للسؤال وأيضا إجابته النموذجية، لأن أهم حاجة في المراجعة أن احنا بنحاول نعرض مجموعة متنوعة من الأسئلة على أساس نعرف كل سؤال بيجاوب إجابة نموذجية، لأن هي دي أهم حاجة في أو الهدف من هذه المراجعة. طيب أصدقائي، تعالوا بينا مع بعض نبدأ ببعض الأسئلة البسيطة هي المقارنة، لأن احنا عارفين في منهجنا مليء بالمقارنات الكثيرة جدا. فتعالوا نشوف كده أول مقارنة مع بعض. الذوبان الطارد للحرارة عندي والذوبان الماس للحرارة. تعالوا نشوف التعريف. أول حاجة عندي التعريف في الذوبان الطارد للحرارة، هو ذوبان مصحوب بارتفاع درجة حرارة المحلول الناتج. قيمته اللي هو الدلتا اتش للمحلول عندي، دايما الدلتا اتش هنا بتكون بإشارة سالبة، إذا هي أقل من الصفر، ودي من الحاجات المهمة جدا. طب تعالوا ناخد مثال. عندي مثال هنا اللي هو مثال مين؟ ذوبان هيدروكسيد الصوديوم في المية. معروف لينا ان هو ذوبان طارد للحرارة، لان عندي هنا الدلتا اتش بتساوي سالب 51 كيلو جول لكل مول، ودي من الامثلة الجميلة جدا. اذا لابد ان احنا نبقى مذاكرين مثال للذوبان الطارد للحرارة. طيب تعالوا نشوف ايضا مثال تاني لذوبان ماس للحرارة، اللي هو تعريفه بنبدأ بذوبان مصحوب بانخفاض درجة حرارة المحلول الناتج. عندي الدلتا اتش بتاعت المحلول بتبقى بإشارة موجبة، إذا هي أكبر من الصفر. طيب ذوبان نترات الأمونيوم في المية، ودي من برضه الذوبان المعروف جدا ان هو عندنا لو جينا شفناها كده اهي المعادلة، هتلاقي عندك الدلتا اتش بتبقى موجب 25.7 كيلو جول لكل مول. فاذا مهم جدا ان احنا نستخدم الجدول في الذوبان الطارد والذوبان الماس زي ما شفنا، وارجو ان احنا نبدأ نتكلم عن التعريف ثم قيمة الدلتا اتش ثم المثال على كل مثال على كل نوع. تمام. طيب تعالوا بينا ننتقل الى ايضا نوع اخر، ننتقل الى نوع اخر من المقارنات، هي مقارنة بين الحرارة النوعية والسعة الحرارية، ودي برضو من الحاجات المهمة جدا في منهجنا. تعالوا نشوف مع بعض الحرارة النوعية والسعة الحرارية. هنبدأ بالتعريف ووحدة القياس ثم العوامل المؤثرة. نشوف كده مع بعض المقارنة. هنلاقي هنا الحرارة النوعية. هنبدأ بالتعريف. هي كمية الحرارة اللازمة لرفع درجة حرارة جرام واحد من المادة بمقدار درجة واحدة مئوية. طيب وحدة القياس الحرارة النوعية جول جرام، جول لكل جرام درجة سيليزية. طب العوامل المؤثرة عندي هنا مهمة جدا، هي نوع المادة اللي عندي توقف عليها حرارتها النوعية، ايضا الحالة الفيزيائية للمادة صلبة ام سائلة ام غازية. يبقى احنا اتكلمنا عن 3 نقط مهمة في المقارنة، عندي التعريف، عندي وحدة القياس، عندي العوامل المؤثرة في الحرارة النوعية. طيب تعالوا ننتقل الى السعة الحرارية. هنلاقي هنا التعريف هي كمية الحرارة اللازمة لرفع درجة حرارة الجسم كله. لكن الحرارة النوعية كان رفع درجة حرارة ايه جرام واحد من المادة، هنا لرفع درجة حرارة الجسم كله بمقدار درجة واحدة مئوية. هنا وحدة القياس هتختلف، هتبقى هنا جول لكل درجة سيليزية. عندي العوامل المؤثرة ايضا هنا في السعة الحرارية، هيبقى نوع المادة بتأثر عندي وايضا كتلة الجسم. يبقى ملاحظين مع بعض المقارنة اللي بين الحرارة النوعية والسعة الحرارية مهمة جدا، وايضا احنا استخدمنا 3 نقط مهمة جدا اللي هي التعريف ثم وحدة القياس ثم العوامل المؤثرة، ودي من الحاجات الهامة جدا في منهجنا. طيب تعالوا نشوف برضو مقارنة تاني
الحقيقة المقارنات كثيرة وبنهتم بيها عشان نبدأ نتعلم ان احنا نجاوب المقارنة بطريقة صحيحة. طيب هنبدأ نتكلم عن المركبات الثابتة حراريا والمركبات غير الثابتة حراريا، ودي في الطاقة الحرارية الكيميائية، وده من المواضيع او المقارنات الهامة جدا ان احنا نميز بينها. طب تعالوا نشوف مع بعض المركبات الثابتة حراريا. هنلاقي اول حاجة في مركبات الثابتة عندي هي مركبات ثابتة مستقرة في درجة حرارة الغرفة، ايضا بتنتج من تفاعل طارد للحرارة. قيمة حرارة تكوينها دايما بإشارة سالبة، يبقى اذا بالتالي المحتوى الحراري لها اقل من المحتوى الحراري لعناصرها الاولية. تمام. طيب تعالوا ننتقل الى المركبات عندي اللي هي غير الثابتة حراريا. تعالوا نشوف كده، هنلاقي تعريفها هي مركبات تميل الى الانحلال التلقائي لانها غير ثابتة في درجات الغرفة الى عناصرها الاولية. طبعا الاخرى كانت ثابتة مستقرة. هنا في المركبات غير الثابتة بتنتج من تفاعل ماس للحرارة، هناك كان طارد. في المركبات الغير ثابتة ايضا قيمة حرارة تكوينها بتبقى بإشارة موجبة، هناك كان سالبة. المحتوى الحراري لها هنا بيبقى اكبر من المحتوى الحراري لعناصرها الاولية، هناك كان بيبقى اقل. عشان كده اصدقائي بنقول ان في فرق كبير جدا بين المركبات الثابتة حراريا والمركبات الغير ثابتة حراريا. طيب تعالوا بينا ننتقل الى مقارنة مهمة جدا خاصة بالطاقة النووية. الحقيقة خروج الفا وبيتا وجاما من العنصر المشع مهم جدا ان احنا نفرق ما بين جسيمات الفا وبيتا واشعة جاما، ودي من الحاجات المهمة قوي اللي لابد ان احنا نتدرب عليها. تعالوا بينا نبدأ بمقارنة بين جسيمات الفا وبيتا وجاما من حيث عدة نقط كتير جدا، شحنة وكتلة. وتعالوا نبدأ حتى الرمز مهم جدا في هذه المقارنة. نشوف مع بعض كده هذه المقارنة بين الفا وبيتا وجاما. هنبدأ اول حاجة بالرمز. هنلاقي هنا في المقارنة هنلاقي الرمز أشعة الفا، عندي الفا علامة الفا. الطبيعة هي نواة ذرة هيليوم He2 4. الكتلة انا بتكلم عن الفا فقط، الكتلة 4 امثال كتلة البروتون تقريبا. القدرة على النفاذ بتبقى ضعيفة جدا، اضعف جسيم قدرة على النفاذ. القدرة على التأين الغازات عالية جدا. طيب عندنا ايضا التأثير بالمجال الكهربي، تنحرف ناحية القطب السالب. تمام. التأثير بالمجال المغناطيسي، اخر حاجة التأثير بالمجال المغناطيسي هنلاقي تتأثر بانحراف صغير. اذا كل دي خاصة بجسيم الفا. طيب تعالوا ننتقل الى اشعة ايه؟ بيتا. هنلاقي الرمز هنا بي. الطبيعة عندي هنا الكترون نواة، الالكترون بتاع النواة الكترون -1. عندي الكتلة بتاعتها 1/1800 من كتلة البروتون، اذا دي صغيرة جدا. القدرة على النفاذ متوسطة. القدرة على تأين الغازات عالية. التأثر بالمجال، عندي التأثر بالمجال الكهربي بتنحرف ناحية القطب الموجب دليل على انها سالبة. التأثير بالمجال المغناطيسي، اخر حاجة التأثير بالمجال المغناطيسي عندي بتتأثر بانحراف كبير. طيب تعالوا ننتقل بعد كده الى جسيم احنا او اشعة اسمها اشعة جاما. ما احنا بنقول جسيمات الفا وبيتا، لكن اشعة جاما. الرمز عندي جاما. الطبيعة فوتون عالي الطاقة. الكتلة عديمة الكتلة، ناخد بالنا. القدرة على النفاذ بتبقى عالية جدا، اكبر من الفا وبيتا.
قدرة على النفاذ. القدرة على تأين الغازات هنا عندي بتبقى منخفضة. التأثر بالمجال الكهربي لا تتأثر بالمجال الكهربي، وأيضا لا تتأثر بالمجال أيضا المغناطيسي. أصدقائي الحقيقة أسئلة المقارنة جميلة، احنا حبينا نعرض بعض نماذج منها ونتدرب عليها إن شاء الله أكتر في البيت، وما ننساش المقارنة داخل جدول. طيب تعالوا أصدقائي ننتقل بعد كده إلى بعض الأسئلة الهامة لحساب عدد المولات، لأن احنا أخذنا جزء خاص بالمسائل، احنا أخذنا جزء خاص بالصيغة الجزيئية والتركيز. فتعالوا ننتقل إلى نوع آخر وهو حساب عدد المولات وعدد الجزيئات. نشوف مع بعض أول مسألة. بيقول لي هنا المسألة الأولانية احسب عدد مولات. نشوف مسألة خاصة بعدد المولات. احسب عدد مولات ذرات الكربون في عينة منه كتلتها 144 جرام. طيب هنا بيقول لي عايز عدد المولات واداك كتلة المادة 144 جرام. اذا انا عندي الكربون ب 12 كتلة الايه المول. فاذا القانون الاساسي بيقول ايه؟ يلا مع بعض كده بنقول ايه؟ عدد المولات، بيقول عدد المولات عندي بيساوي ايه؟ كتلة المادة على كتلة المول منها. تمام؟ يبقى هنقول هنا بيساوي كتلة عينة الكربون عندي على الكتلة الذرية الجرامية للكربون. يبقى هتساوي كتلة المادة مدياني في المسألة 144 جرام، والكتلة الذرية الكتلة الذرية للكربون هو مدياني ايضا علما بان ما بقاش حافظها 12. يبقى اذا بتساوي عندي 12 144 على 12 يبقى هتساوي 12 ايه مول. ودي من المسائل البسيطة خالص اللي هي بطبق اول قانون لحساب عدد المولات، كتلة المادة او كتلة عينة الكربون مدياني في المسألة على كتلة الذرة الجرامية اللي هي الكربون. طيب ايضا هنا في قانون اخر بستخدمه لحساب عدد المولات هنا اللي هو حساب عدد الذرات او الجزيئات او الايونات على عدد افوجادرو. فتعالوا بينا مع بعض نشوف ايضا مسألة اخرى لحساب عدد الجزيئات اللي موجودة في بعض المركبات وندرسها مع بعض. ولما ننساش القانون، عدد المولات هنا مش هيبقى كتلة على كتلة، لا هيبقى عدد على عدد. عدد هنا جزيئات على عدد افوجادرو 6/2 في 10 أس 23. طب نشوف مع بعض هذه المسألة. بيقول لي احسب عدد الجزيئات الموجودة في عينة كتلتها 32 جرام من ثاني اكسيد الكبريت. طيب هنا الحقيقة مسألة بسيطة خالص، فبنكتب القانون الاساسي اللي احنا هنشتغل عليه. يلا بينا مع بعض كده ونقول له عدد الجزيئات بيساوي ايه. نشوف كده مع بعض اهو. عدد الجزيئات هنا بيساوي ايه؟ عدد المولات هيبقى مضروب في عدد افوجادرو، عدد افوجادرو. تمام؟ طيب هنا امتى استخدم القانون ده؟ لما على طول هيبقى عندي اجيب عدد الايه الجزيئات. طب يبقى الاول انا لازم اروح احسب عدد المولات بتاعه ثاني اكسيد الكبريت. يبقى هنقول له هنا الكتلة المولية لمين؟ لثاني اكسيد الكبريت SO2. هو بيديني الكبريت 32 والاكسجين 16، يبقى 2 في 16 زائد 1 في 32، يبقى الكتلة هنا بتساوي 64 جرام. 64 جرام. تمام؟ يبقى جبنا كده الكتلة المولية للمركب بتاعنا. طيب
نقول له عدد بقى ايه؟ نجيب عدد المولات او عدد الايه؟ المولات. كتلة المادة على كتلة المول. طب الكتلة مداني كده في المسألة نفسها 32 جرام على الكتلة المولية هنا للس او 2 64. يبقى الإجابة هنا هتطلع عندي نص مول، 5/10 ايه؟ مول. تمام. يبقى جبنا عدد المولات. يبقى سهل بقى ان انا اجيب ايه؟ عدد الجزيئات. هنبدأ نقول له اذا عدد معايا الجزيئات هيساوي عدد المولات اللي هو نص في عدد افوكادو 6/2 في 10 أس 23، ويطلع هنا جزيء. المسألة بقت مسألة سهلة جدا ما فيهاش اي حاجة، ونقدر منها نقدر نحسب عدد الجزيئات. طيب اصدقائي الاعزاء، الحقيقة في بعض مسائل لحساب عدد المولات خاصة بالمعادلات. فتعالوا ناخد مثال اخر خاص بمعادلة بقى نحسب من خلالها عدد المولات. طب نشوف كده مع بعض هذه المسألة، ومن المسائل الجميلة والشيقة قوي. تعالوا نشوف بيقول لي ايه. احسب عدد ذرات الكربون، احسب عدد ذرات الكربون الموجودة في 50 جرام من كربونات الكالسيوم CaCO3. طيب هنا عدد ذرات الكربون الموجودة في 50 جرام، اذا مديك كتلة كربونات الكالسيوم. طيب هو عايز عدد ذرات الكربون اللي موجودة في 50 جرام ككتلة من كربونات الكالسيوم. طيب يبقى ده يتطلب مني ايه بقى الاول؟ ان انا اروح احسب الكتلة بتاعت كربونات الكالسيوم، الكتلة الايه؟ المولية لمركب كربونات الكالسيوم. يلا بينا كده نحسبها. يبقى هنبدأ اول حاجة الكتلة، نحسب الكتلة الايه؟ المولية لمين؟ لCaCO3. تمام. يبقى هتساوي، هيديني الكالسيوم في المسألة، ما تخافش ما تقلقش من الكتل الذرية هيديها لك. الكالسيوم 40، يبقى الكالسيوم 40 في 1 ب40 زائد الكربون 12 والاكسجين 3 في 16. تمام. يبقى الكتلة هنا هتكون في الاخر 100 جرام لكل مول. يبقى كده احنا كده خلصنا الكتلة المولية لمين؟ لكربونات الكالسيوم. طيب نجيب بقى عدد المولات. يبقى على طول نقول له عدد، اذا عدد المولات بتاعت كربونات الكالسيوم CaCO3 هو مديني في المسألة 50 جرام، مديني كتلة المادة بتاعتي 50 على 100. يبقى هيطلع عندي هنا قد ايه؟ هيطلع نص مول. تمام. يبقى كده جبنا عدد المولات. طيب هنا بقى نرجع بقى نبص كده مع بعض. بنقول ان كربونات الكالسيوم CaCO3 بتحتوي هنا على ايه؟ على كربون، على مول واحد من الكربون اهو. يبقى اذا 1 مول اهو، 1 مول كربون موجود في 1 مول من كربونات الكالسيوم. طيب يبقى هنا قال لك ايه؟ احنا حسبنا عدد مولات كربونات الكالسيوم كان كام؟ كان نص مول اهو. يبقى النص مول الواحد مول كربونات كالسيوم اهو في 1 مول كربون. يبقى النص مول كربونات كالسيوم فيه كام مول من الكربون؟ لا دي مسألة بقت سهلة خالص. تمام. يبقى يلا بينا مع بعض نحسب عدد المولات اللي هي ايه، او عدد مولات ذرات الكربون مع بعض. نشوفها كده مع بعض اهي. يبقى نقول له اذا عدد مولات ايه؟ ذرات الايه؟ الكربون. تمام. يبقى هتساوي كام؟ اللي هي النص 5/10 عدد مولات 5/10 في الايه؟ الواحد، طرفين في وسطين عملناها، هتطلع كام؟ 5/10 مول. تمام. اذا نجيب بقى عدد الذرات، لان هو في المسألة بيقول لي احسب عدد ذرات الكربون. يبقى اذا عدد ذرات الكربون اللي موجودة فين؟ في 50 جرام من كربونات الكالسيوم هتساوي كام؟ اللي طلع نص عندي هنا مضروب في عدد افوكادو 6/2 في 10 أس 23. ايه بقى؟ عدد ذرات. يبقى اوعى تنسى الوحدة هنا تبقى ذرة اتوم، ودي من الحاجات المهمة جدا
ودي من المسائل الجميلة قوي البسيطة اللي لابد ان احنا نبقى عارفينها كويس جدا. طيب هنا اصدقائي الحقيقة ايضا مسائل اخرى احنا بننوع بقدر الامكان من مسائلنا على اساس نستفيد استفادة كبيرة. طب هنا الحجوم ليها برضه هنا مجموعة من المسائل عندنا في المنهج، فتعالوا نحسب مع بعض حجم غاز الاكسجين في احد المسائل المهمة، وتعالوا نطلع عليها ونحلها ايضا مع بعض. بيقول لي هنا ايه؟ بيقول لي احسب حجم غاز الاكسجين، احسب حجم غاز الاكسجين اللازم لانتاج 90 جرام من الماء عند تفاعله مع وفرة من غاز الهيدروجين في الظروف القياسية. هنا مهم جدا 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 في الظروف القياسية. المطلوب دايما عيني عليه في مسألة، بيقول لي احسب حجم غاز الاكسجين، ايوه اللازم لانتاج 90 جرام من الماء. طيب يبقى ده يتطلب مني ايه؟ ان احنا الاول نروح نحسب الكتلة المولية للمية. يلا احنا عارفين كلنا ان المية اهي كتلة او الكتلة المول من المية المولية من H2O، كتلة المول من المية بتساوي، احنا عارفين المية H2O يبقى 16 زائد 2 في 1 يبقى تساوي 18 ايه جرام. مهم جدا ان احنا نحسب الكتلة المولية. بعد كده نجيب عدد مولات المية، عدد مولات الايه الماء H2O، يبقى هيساوي هنا عندي كتلة المادة عندي في المسألة 90، نديك 90 جرام مية على كتلة مول 18 يبقى هيساوي 5 مول. طيب هنا بقى نركز بقى كويس قوي، انا عندي هنا المعادلة ماشية ازاي؟ انا عندي 2 مول هيدروجين زائد مول اكسجين بيديني هنا 2 مول مية H2O، ادي المعادلة اللي قدامي. يبقى منها اخد 1 مول اكسجين، لو انا بدأت ب1 مول اكسجين اداني قد ايه مية؟ اداني 2 مول مية. طيب احنا حسبنا عدد مولات المية من شوية 5 مول، يبقى 5 مول مية يديني كام مول اكسجين؟ هنبدأ نعمل طرفين تاني في وسطين ونحسب عدد المولات الاكسجين الموجودة في 5 مول من المية. تمام، يبقى هنقول له هنا مع بعض هنقول له اذا عدد مولات الاكسجين غاز الاكسجين هتساوي كام؟ 5 في 1 على 2 يبقى هيساوي 2.5 ايه مول. كويس جدا. طب هو عايز حجم الغاز، حجم غاز الاكسجين، يبقى القانون عندي بيقول ايه؟ ان حجم الغاز ان عدد المولات بيساوي حجم الغاز على 22.4 عشان في الظروف القياسية. اذا على طول بقى نقول له ايه؟ حجم غاز تمام الايه الاكسجين ايوه بيساوي الايه عدد المولات كام 2.5 مضروب في ال 22.4 يبقى هيساوي كام عندي 56 لترا. ده حجم غاز الاكسجين. تمام، يبقى اصدقائي ده من الحاجات المهمة قوي اللي احنا لابد ان احنا كنا نحسبها الحجم في الظروف القياسية، وارجو ان احنا نكون استفدنا من مجموعة المسائل دي. طيب تعالوا بينا ننتقل انتقال كده لطيف ونروح لمعادلات نووية. انا بحب قوي الجزء ده وفي طلبة كتير بتحب. طيب نشوف كده مع بعض امثلة على المعادلات الايه النووية. نشوف مع بعض بيقول لي ايه. هنا معروف لينا ان المعادلات النووية انواعها كثيرة، فبيقول لك هنا ماذا يحدث عند انبعاث جسيم الفا من نواة ذرة عنصر مشع. ما تنساش الفا HE2 4. طيب يبقى اذا هنا المعادلات هنا او المعادلة بتاعت خروج جسيم الفا لابد ان احنا نشتغل فيها مع ذكر مثال. طب تعالوا بينا نشوف كده مع بعض اليورانيوم ماذا يحدث عند فقد جسيم الفا. طب الالفا HE2 4 نشوف مع بعض. هنبدأ اول حاجة
باليورانيوم 238 92. نشوف كده مع بعض. يلا هنبدأ باليورانيوم. ايوه اهو يورانيوم. تمام اهو كام؟ 208 وكام؟ و30 كام؟ 92. كويس. هيبدأ يتحول الى ايه عند فقد الفا؟ الى سيريوم اهو تي اتش معايا. ها عندي كابيتال طبعا هيطلع كام؟ 234. هنا عندي هيبقى 90 وبيطلع معايا هنا 1000. ادي اتش اي عندي هنا ايه 2 وهنا 4. لاحظ كده نأكد كلامنا. ادي اليورانيوم وادي السيريوم وادي الالف. طب 92 يبقى 92. 4 و234 انا بوزن المعادله النوويه يبقى 238. شغلنا مظبوط. ويبقى اليورانيوم عند خروج او انبعاث جسيم الفا من نواه ذره اليورانيوم 238 92 بيتكون عنصر جديد. العنصر ده ملاحظين عدد الذري اقل بمقدار 2 اهو من 92 الى 90. تمام. وعدد الكتل قل من 238 الى 234 بمقدار الاربعه. لان الهيليوم جسيم الفا شبيه نواه الهيليوم اتش اي 2 4. ودي من المعادلات المهمه قوي واللي لابد ان احنا نبقى عارفينها. طيب تعالوا ناخد مثال تاني. بيقول لي ايه برضه؟ ماذا يحدث عند انبعاث جسيم بيتا من نواة ذرة عنصر مشع؟ مهم قوي. سؤال حلو برضه. طيب تعال نبدأ بالكربون. ادي الكربون. الكربون كلنا عارفين 6 كام؟ 14. تمام. يلا 6 14. طيب هيفقد ايه؟ هيفقد بيتا. طيب البيتا من نواة ذرة الكربون فهيتحول الى ايه؟ الى نيتروجين. تمام. النيتروجين عندي 7 هنا وعندي هنا 14. لاحظ حاجه بقى هنا معايا ان العدد الكتلي ما اتغيرش بص فوق، لكن هنا حصل ايه للذري؟ قل بمقدار 1. واضحه اهي لينا اهي شايفينها؟ تمام. وبيطلع معايا هنا بيتا في صوره هنا الالكترون اهو. عندي جسيم بيتا طالع هنا عندي وده كربون اهو تحول الى نيتروجين. تمام. وده من التفاعلات المهمه قوي. الحقيقه الاسئله كتير ونفسنا نزود عدد كبير جدا من الاسئله بقدر الامكان، وان شاء الله نوعدكم بحلقات مراجعه اخرى باذن الله، وارجو ان نكون استفدنا، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.